السلام عليكم أعزائي الطلبة. اليوم إن شاء الله حنكملوا تمرين رقم 1 وتمرين رقم 3 تاع l'examen final du module électrotechnique تاع l'année 2020. عندنا l'exo 1 واش يقول: Une charge monophasée dissipe une puissance de 1444 watts lorsqu'elle est soumise à une tension continue de 380 volts. Cette même charge dissipe une puissance de 14,3 watts lorsqu'elle est soumise à une tension sinusoïdale de valeur efficace 380 volts et de fréquence 50 Hz. Quels sont les éléments qui constituent cette charge et calculer les valeurs de ces éléments. Donc, نشوفوا المعطيات واش مدوا لنا. Alors, قالوا لنا بلي هاد لا شارج ولا هاد لامبيدونس تعطينا P 1444 watts en continu, la tension V 380 وتمدلنا 14,3 watts لما تكون en alternative. La tension ما تتغيرش bien sûr. L'alternative la fréquence لازم تكون عندنا هي 50 Hz. Donc les éléments qui constituent cette charge أول اقتراح قلنا RL série. نعلم أن في الكونتينيو L تكون VL تكون صفر. علاش؟ لأن لا فريكونس صفر. لماذا؟ أوميغا égale 2 PF égale 0. Donc ZL 0. Donc la tension de VL égale à 0. Donc شكون هنا في الكونتينيو واش عندنا؟ هاد لا تونسيون اللي تكون عندي VR égale à RI. عندي فقط R. Donc هذا la puissance active. Donc عندي une résistance. Donc عندي une résistance نخرج بها le R ديالي. En alternative لا نلاحظوا في l'alternative في la série عندي هنا حيكون عندي une nouvelle impédance parce que أو دخل ZL. Donc يولي عندي un Z total, une impédance totale. Donc l'impédance totale هي l'impédance تاع la résistance زائد تاع l'inductance. من هنا puisque l'impédance كبرت، donc عندي Z total تكون كبيرة، منها نلاحظوا بلي لو كورون هنايا يصغر لو كورون. علاش؟ باسكو لامبيدونس كبرت. لماذا؟ على خاطرش لامبيدونس عندها تناسب عكسي مع لو كورون. كل ما زادت لامبيدونس لو كورون يهبط. اذا نلاحظوا بلي لو كورون تاع الالتيرناتيف يكون صغير على لو كورون تاع الكونتينيو، ومنه دونك بي تاع الالتيرناتيف هو صغير على بي تاع الكونتينيو باسكو بي هو ار اي او كاري. ونعلم ان بلي ال ما عندهاش بيسونس اكتيف في الالتيرناتيف ال ما عندها حتى علاقه بالبيسونس اكتيف. واش هي عندها علاقه برك كي تدخل هي لو كورون ينزل. علاش؟ باسكو لامبيدونس كبرت. مي لو كورون عنده علاقه بلا ريزيستانس في لا بيسونس اكتيف. دونك لا بيسونس اكتيف في الالتيرناتيف صغيره على لا بيسونس اكتيف تاع الكونتينيو على خاطرش لو كورون صغر بسبب لا ريزيستانس اللي كبرت. دونك من هنا نلاحظوا بلي هذا الشكل هو l'élément qui constitue cette charge. إذن هذا هو يحقق ذلك. نلاحظ الأشكال الأخرى. مثلا نقدروا فقط منا ونحبسوا السؤال. نمد لكم الاقتراحات الأخرى باش تشوفوا وش يصرى كي تكون مثلا RL en parallèle. Donc RL en parallèle la puissance active ما تتغيرش. نعلم أن كي نديروا une bobine ولا نديروا une capacité en parallèle la puissance active ما تتغيرش. إذن ماشي هذا. دونك هذا ما نستعملوهمش هادو. عندنا R ou la capacité en série. نلاحظوا بلي R série مع الكوندنساتور. إذن واش نلاحظوا بلي الامبيدونس تاع الكوندنساتور هي 1 على سي اوميغا. اوميغا يساوي صفر. إذن الامبيدونس لانفيني واش معناتها هنا يولي مفتوح. هنا كي كانت لاندكتونس هنا صفر، كي اللي عندي خط عندي ريزيستانس، هنا عندي ان فيل تولي هذه لاندكتونس عباره عن فيل. ان فيل نورمال يجوز ما كاش مشكل. اما هنا مفتوح معناتها تولي كي قطيعه مفتوحه معناتها ما كاش. اذا هذا مرفوض. علاش؟ باسكو لي بيسونس اكتيف متساويين.
نعلم اذا وضعنا حاجه اون باراليل لا بيسونس اكتيف تاعنا تكون متساويه ما تتغيرش، اذا هذا ايضا مرفوض. نلاحظوا تانيك هنا في الكوندنساتور تانيك مرفوض على خاطرش كي نحطوا ان كوندنساتور اون باراليل دونك لا بيسونس اكتيف دائما ما تتغيرش، اذا هذا مرفوض. دونك هذا هو اللي يخلي لي لا بيسونس اكتيف تتغير بسبب زاد، وجود الزاد هذه في الالتيرناتيف تدخل هذه، دونك لو كورون ينقص، وهذه هو الوحيد اللي حقق لي هذا الشرط. اذا هاوليك الشكل هي ار ال en série. دوكا calculer les valeurs de ces éléments. les valeurs de ces éléments كيفاش نحسبوا لا ريزيستانس؟ نعرفوا P en continu هو V au carré على R. دونك R هو V au carré على P، دونك V 380 مربع على 1444 تعطيني 100 اوم. استعملنا 1440 باسكو رانا في الكونتينيو باش صبنا R. دوكا نروحو P تاع الالتيرناتيف هو في اي كوسينوس في. في اي هو في على زد، وكوسينوس في هو R على لو موديول دو زد. هادو سي دي موديول. دونك في على الموديول دو زد، لو موديول دو زد هو ار مربع زائد الاوميغا مربع في ار على دائما لو موديول دو زد هو ار مربع على زائد الاوميغا مربع. اذا منه واش يخرج لي بي التيرناتيف هو في مربع فوا ار في مربع فوا ار على ار مربع زائد الاوميغا مربع باسكو نحينا الجذر، جذر في جذر معناتها يتنحى الجذر. نضرب الاطراف، نضرب هذه في هذه يساوي في او كاري ار، معناتها بي في ار مربع الاوميغا الكل مربع يساوي في او كاري ار، ومنه ال واش يساوي في او كاري فوا ار ناقص بي في ار مربع، ناقص بي في ار مربع على بي في اوميغا مربع الكل تحت الجذر باسكو ال مربع. ناتولي لي ال مربع اوميغا مربع، اوميغا مربع هاوليك حبط مع بي وبقى ال، دونك نديرو الجذر نعوضو في 380 مربع ار 100 بي 14.3 ار مربع 100 مربع، دونك نديرو ناقص، نديرو هنا الاقواس لان هذا الناقص مع هذا كامل على بي 14.3 اوميغا مربع و2 بي اف اللي هي 50 الكل مربع، والنتيجه هي 3.18 هنري. ومنه اجبنا على كالكولي لي فالور هي ار 100 و ال هي 3.18. ان شاء الله يكون هذا التمرين جاكم سهل. دوكا نروحوا للتمرين 3. تمرين 3 واش يقول؟ Alors, عندي في تمرين 3 exercice 3 une charge inductive monophasée à un facteur de puissance de 0,85 dissipe 200 watts lorsqu'elle est alimentée par une tension alternative de 220 volts et de fréquence 50 Hz. On place en parallèle à cette charge un condensateur de capacité 5,26 microfarad. Premièrement, calculez le nouveau facteur de puissance. Quelle est la capacité du condensateur à installer pour que le facteur de puissance soit égal à 1? Alors, السؤال الأول نحوسو le nouveau facteur de puissance. لما نضيفو un condensateur. Alors, حنا نحوسو على كوسينوس الجديدة. أنا عطاوني بي، عطاوني في، دونك نحوسو الكوندنساتور جديد وعطاوني كوسينوس الفاكتور دو بيسونس ديالو. دونك نحوسو أولا كيو معناتها لا بيسونس رياكتيف تاع هذا. دونك واش هو لا بيسونس رياكتيف؟ هي لا بيسونس اكتيف فوا لو طونجونت في. أنا عندي عطاوني الفاكتور دو بيسونس وعطاوني دونك انا نحوس على طونجونت في كوسينوس، نحوس الزاويه من الزاويه نروح للطونجونت في. دونك لا بيسونس رياكتيف هي لا بيسونس اكتيف فوا لا طونجونت في. دونك خرجت لي 124 فار هما مدولي اون باراليل ان كوندنساتور. دونك نحوس لا بيسونس رياكتيف تاع الكوندنساتور هذا. دونك كيو سي ايغال موان سي اوميغا في او كاري موان سي هاوليك هذا
ميكرو فاراد في 10 قوة ناقص 6. أوميغا 2 بي اف، 2 بي في 50. في قلنا 220 مربع. هايديك تخرج لي هايديك لا بيسونس رياكتيف تاع الكوندنساتور. دوكا نحوسو لا بيسونس رياكتيف توتال. باش نحوسوها نحوسو لو فاكتور دو بيسونس. باش نحوسو لو فاكتور دو بيسونس ما نحوسوش بالبي، البي ما يتغيرش، نحوسوه بلا بيسونس رياكتيف توتال. دونك لا بيسونس رياكتيف توتال عندي لا بيسونس رياكتيف زائد لا بيسونس رياكتيف تاع هذاك تاع الكوندنساتور. لا بيسونس رياكتيف حسبناها، تاع الكوندنساتور حسبناها، وهاي ديك لا بيسونس رياكتيف جديده. دونك نحوسو على لو فلو. دونك هذه سميتها كيو توتال، هي هذه زائد تاع لا بيسونس رياكتيف تاع الكوندنساتور. دوكا عندنا هذه الكليه نحوسو لا طونجونت في. لا طونجونت في هي لا بيسونس رياكتيف توتال على بي. بي ما تتغيرش، سواء كي نضيفو الكوندنساتور بي تاعنا ما تتغيرش، هي الاولى تقعد هي. اذا صبنا دونك هذه 44.02، هذه 124 زائد ناقص، هذه راهي بالناقص صح، درت ناقص، دونك هذه نقصت لها هذه باش خرجت لي 44.02. دونك عندي 44.02 على 200 0.22. دونك 0.22 هي طونجونت في توتال. دونك لا الزاويه هي 12.41، كوسينوس تاعها هو 0.97، وهذا هو لو فاكتور دو بيسونس توتال. من الاحسن نخدموه بلي بويسونس رياكتيف صح. دوكا اني حابه نطلع هذا الفاكتور دو بيسونس نطلعو 1. الو كالكول دو لا كاباسيتي بور كو لو فاكتور دو بيسونس 1. دوكا انا واش استعملت لما اضفت الكوندنساتور، لما اضفته. تقدروا ديروه لما يقدر يعطي لكم الشرط يقول لكم قبل ما تضيفوا. اذا قال لكم قبل ما تضيفوا تستعملوا هذا الكيو، تستعملوا هذا لا بيسونس رياكتيف. اذا قال لكم بعد ما اضفتوا نستعملوا هذه، معناتها لا بيسونس رياكتيف توتال. اذا هنا pour que cosinus phi égale à 1 QC égale moins Q total. donc QC واش هو هذه النوفيل هذه الجديده moins C اوميغا في او كاري يساوي ناقص لا بيسونس رياكتيف توتال، يروح الناقص مع الناقص. سي هو لا بيسونس رياكتيف توتال على اوميغا في او كاري، وعندنا لا بيسونس رياكتيف توتال 44.2 اوميغا 2 بي اف 50 في او كاري 220 مربع. خرجت لي سي يساوي 2.89 ميكرو فاراد. لو كان يقول لكم كالكولي لا كاباسيتي بور كو كوس في 1 قبل ما اضفناش هذيك الاولى نستعملوا هذه الكيو، نقولوا كيو سي ايغال موان كيو. هذه داكوغ، هذه يعني هناك حالتين. هذه استعملنا هاد لا كاباسيتي بعد ما استخرجنا هاد لا بيسونس رياكتيف توتال. لو كان يقول لكم قبل ما اضفناها نستعملوا هاد لا بيسونس رياكتيف ونخرجوا هاد السي. هذا ما كان، وان شاء الله تكونوا فهمتوا، والى الملتقى.